تعودنا نقول احنا رايحين نعمل عمليه اللوز للطفل الصغير. لكن الحقيقه النهارده الجديد اللي عايزين نقوله ان احنا لازم الطفل بتاعنا لازم نحترمه. الطفل اللي عندنا ده لازم نكون قدوه ليه. ما ينفعش نيجي نقول له احنا رايحين نعمل عمليه اللوز، تعالى احنا رايحين نصورك وتحب صوره نص ولا صوره كل وصوره الوان ولا صوره ابيض واسود زي الحقيقه ما اتعمل فينا زمان. النهارده احنا بنصحح المفاهيم دي وبنقول ان انت عشان تروح تعمل لطفلك عمليه لوز لازم الاول تشرح للطفل اسباب ومشاكل اللوز ايه. لازم تشرح له شفت انت سخنت ازاي، شفت اللوز بتتعبك ازاي، شفت ما بتروحش المدرسه ازاي، شفت ما بتعرفش تلعب ازاي. ولازم تشرح له انت هتروح للدكتور كمان ان احنا هيفتح بقك ويبتدي يشوف زورك، وكمان تشرح له هيشوف ودانك. هتقول له انت لما هتخش اوضه العمليات هتبتدي تشوف في سرير وفي ناس لابسين ابيض وفي ناس لابسين ازرق، وهتلاقوا الدكتور اللي هو كشف عليك هو اللي جوه اوضه العمليات. وخد بالك هيحط لك حاجه على مناخيرك تشم بيها ريحه. احنا عايزين نقول ايه؟ عايزين نهيئ الطفل قبل ما يخش اوضه العمليات ان هو يخش اوضه العمليات وهو عنده فكره. الولد مش عايزينه يخش اوضه العمليات وعنده صدمه، وبعد ما يعمل العمليه يبقى عنده صدمتين، وهو رايح للدكتور في الاستشاره يبقى بيصرخ من اول وهو طالع تحت من الاسانسير او طالع من على المدخل بتاع العياده. خدوا بالكم اطفالنا النهارده لازم نحترم عقليتهم ولازم نتعامل معاهم بطريقه افضل. عشان كده احنا بنقول تصحيح المفاهيم الخاطئه اللي احنا اتعودنا عليها طول عمرنا لازم نغير. الحقيقه انا عايز اختم كلامي النهارده بقول خدوا بالكم ان المفاهيم الخاطئه دي احنا عايزين نغيرها. المفاهيم الخاطئه دي حاجه الحقيقه لازم النهارده الدنيا بتتغير، الدنيا كلها بتتغير. فاذا ما كناش هنغير حياتنا ونغير من سلوكياتنا ونغير من مفاهيمنا الخاطئه ونعمل بالكلام الطبي الصحيح والمفاهيم الطبيه الصحيحه اللي موجوده في كل دول العالم وموجوده على النت وموجوده على كل حته. النهارده نصيحتي ليكم من فضلكم، ويا رب اكون كل اللي احنا قلناه يعني زي ما بيقولوا بيدي دفعه، بيدي بوشنج للامهات والاباء وللاطفال ان احنا النهارده نمنع ونقلل وننتهي من العادات الخاطئه. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.